ورا دي ja also wir sind natürlich froh dass wir uns qualifiziert haben so hat er gedacht hin am Harda dass wir 1-0 gewinnen müssen weil wir 2 Tore Unterschied und wir haben die Mannschaft auch entsprechend eingestellt und sie haben das Tor am Ende gesetzt احنا كنا عارفين من البدايه ان الهدف بتاعنا ان احنا نكسب 1-0 او فرق هدفين واحنا جهزنا الفريق وحطينا التشكيل اللي يقدر يساعدنا على ده جدا والفريق سعيد فيه كل الناس عملت اللي انا قلت عليه بالظبط. الفانس في لارن فانتاستيك. اما بالنسبه للجمهور فالجمهور كان عظيم جدا. فورم سبيلر دراس لي كومن ديز لاوتشتاك ديز فولومن ديز انتشتيتيون. قبل المباراه لما نزلت ارض الملعب وبص عليها ولقيت الجمهور ده اشعرت من صوت الجمهور من الحضور من الكثافه بتاعت الجمهور في المدرجات حاجه احساس لا يوصف من الجمال. وانا بشكر جمهور النادي الاهلي انه خلاني اعيش اللحظه دي. واتمنى انه ما تبقاش اخر مره. مش يمكن لسه الكوره يمكن التفاعل في حد ذاته ده بالنسبه للنادي الاهلي خطوه ولكن طموح النادي الاهلي دايما يبقى الفوز بالبطوله. وده يمكن نتكلم فيه مع اللعيبه. اهم حاجه دايما ان انت تعمل لازم تعمل خطوه اولى عشان تعمل الخطوه الثانيه ما ينفعش تنط خطوات واول خطوه حققناها دلوقتي ان شاء الله الخطوه الجايه اخيرا نقول ايه كان هدفنا من اشكرهم جدا نور عظيم ونشكرهم على دعمهم يا هو فانتاسي لايك ده بقى واحنا عايزين بنتمنى يكونوا معانا دايما.